السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم جولة في المحل ديال شابي شوب، المحل ديال الاواني والديكورات. كما كتشوفوا معايا هنايا في الدخلة حاطين هادو اللي كيسخنوا فيهم الخبز كما كتشوفوا ديال الطوس، حاطين هذه الحاملات ديال الحلوى ب10 الاورو، حاطين من هنا كاين الكيسان، كاين اللي ب2 اورو، كاين اللي ب3 اورو. المهم اثمنه مناسبة، وراهم جايبين حوايج جداد كما كتشوفوا، يعني حاجة 10 اورو 15 اورو كاع الا غلات. هنايا هاد الفراقه ديال الفواكه الجافه، كاين هنايا هاد التيرمو وزوج كيسان 8 الاورو، كاين هادي ديال الخرجات ب6 الاورو، وكاين هاد الديكورات، هادي المرايات كما كتشوفوا. هاد المرايات كما كتشوفوا يعني فيهم اشكال مختلفة، وكاين هاد الديكورات ب3 الاورو هكا كيجاو بحال الشجرة في اللون ال doré الذهبي، فيهم حتى هاد الشكل. المهم فيهم اشكالات مختلفين ب3 الاورو. كاين هادو كاين فيهم 3 بالاخضر 3 بال rose، 5 الاورو دايرين كاملين supérette. وكاين هاد الشكل كذلك، كاين الاحجام مختلفة، كاين الصغار والمتوسطين والكبار، كاين هادو اللي مدورين وكاين اللي مربعين. ومن كذلك كاين الزلايف، كاين في الازرق وال gris والاسود، وهادو الابيض، هاد الابيض فيهم ال doré كما كتشوفوا، وكاين هاد بحال الاخضر كما كتشوفوا. كاين هاد الطناجر ديال inox 12 الاورو كما كتشوفوا معايا. وكاين المقالي كل وحده والثمن ديالها، كاين 8 الاورو 5 الاورو 10 الاورو، كتبقى على حسب الحجم ديالها وعلى الثقوليه ديالها. كاين هادو كذلك supérette ب5 الاورو، كاين هادو ديال ديك الخلاط وبال ديك الحاملة ديالهم، كاين هاد ديال الكاغط، كاين هادو ديال المعالق 3 الاورو ديال الزاج، كاين هاد الشبكات ديال الاواني ب10 الاورو ديال ال inox، ولكن ما عارفاش واش كتصدي ولا ما كتصديش. وكاين هاد الترمويات بحال هكا في ال gris ب6 الاورو الواحد، راه كيشدوا السخونيه هادو. كاين هاد السلايف كذلك دايرين 3 ب2 الاورو ديال الزاج. كاين هاد المعالق فيهم الصغار والكبار والمتوسطين والمواس ديالهم، وكاين هادي ديال الحلوى ب12 الاورو كما كتشوفوا. كاين هادو ب5 الاورو ل6 كما كتشوفوا، هادو اللي عندهم اليدين. كاين هادو مربعين حتى هما 6 الاورو ل6، فيهم هاد الشكل. هادو المستلزمات ديال السوشي، عشاق السوشي جايبينهم ب10 الاورو. كاين هادو اللي مدورين 5 الاورو ل6، كاين حتى هادو 6 الاورو. هاد السلايف كذلك ديال الزاج. كاين هاد ال saladier هادي 6 الاورو دايرة. المهم فيهم اشكال مختلفين. كاين هادي ديال المكسرات 5 الاورو هكا فيها 3 وبالحامله ديالهم. يعني هنايا كاين هاد البلاطويات حتى هما 5 الاورو الواحد، ولكن زوينين ثقالين ومتانين. كاين هاد الغراف ديال العصير باللي هو بالكيسان ديالو داير 10 الاورو، وكاين هادي بالسقايه ديالها كذلك 10 الاورو. يعني جابوا حويجات جداد ونقصوا بزاف ديال الحوايج نقصوا فيهم. كاين هادي عاوتاني الحاملة هادي بها بالسلايف ديالها 5 الاورو. كاين هاد الكيسان ديال العصير او ديال التحليات دايرين 10 الاورو ل6. هاد الغرف ديال 3 الاورو راهم ديال البلاستيك، القفله ديالهم كلشي 3 الاورو هادو، ولكن ديال البلاستيك ماشي ديال الزاج. اللي وريت لكم في الاول به بالكيسان ديالو هادوك ديال الزاج. كاين هادو كذلك 5 الاورو 6، يعني اثمنه مناسبة جدا. كاين كذلك هادو 10 الاورو. هادو يصلحوا الاتاي مناضه كما كتشوفوا 6 الاورو فيهم 6. فيهم عندهم الكيسان يعني احجام مختلفة. وبزاف ديال الاشكال. كاين هادو ديال les poubelles 3 الاورو، فيهم الالوان مختلفين، فيهم البيج والخضر وال gris كما كتشوفوا. كاين هاد الطاولات بحال هكا 12 الاورو، دايرين فيهم البيض والاسود. هنا كاينين هادو les étagères هادو، كاين هادي اللي كتجي بحال هكا مربعه ب10 الاورو كما كتشوفوا. كاين هادي الرقيقة اللي كتجي في القنت 10 الاورو حتى هي، فيها 3 ديال الطبقات وفيها حتى اللون ال gris. وكاينه هادي اللي كتجي بجراير مربعه ب10 الاورو. كاين هادي ديال الحمام ديال الدوش ب5 الاورو، كيجي فيها الشيتا وال papier. وكاينين هاد الديكورات كل حاجة والثمن ديالها، هادوك 4 الاورو. كاين هنايا هادو ب10 الاورو. كاين هادوك les vases الكبار هادو 20 الاورو دايرين، ولكن راهم كبارين وثقال. كاين هاد المرايات كذلك، وكاين هاد les boîtes ديال العطريه او ديال القطاني اللي عندهم القفاله ديال الخشب، وكاينين هادو اللي عندهم هكا بحال هاد الشكل، فيهم الحجم الصغير المتوسط والكبير. وكاين هادو كذلك اللي عندهم القفالات ديال ال inox، هما فيهم الحجم الصغير والمتوسط والكبير كما كتشوفوا. وكاينين هادو les boîtes كذلك الصغارين 3 الاورو الوحدة. هنا كاين هاد المراية ديال الديكور 3 ب5 الاورو. كاين هادو حامله الشموع كذلك، وكاين هاد الشكل هكا ب8 الاورو. كاين هاد الفانوس هكا 5 الاورو، فيهم ال gris والذهبي. وكاين هادو اورو الواحد، ولكن هادو كيخدموا بالحجره. كاين هاد المرايات اللي هما 10 الاورو دايرين. وهادو هما الكيسان اللي شفنا في الاول، يعني فيهم ديال 3 الاورو ل6، 2 الاورو ل6 كما كتشوفوا، يعني اثمنه مناسبة. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، كنتمنى يعجبكم الفيديو. الا ما كنتوش مشتركين في القناة فاشتركوا في القناة، ما تنسوناش بالاشتراك، وما تنسوناش بالضغط على زر الاعجاب يعني ال like، ما تنسوناش. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. مع السلامة.